باش تفهم مزيان خط المماس لينيتو طونجونت والدور ديالو في الاشتقاق تيخص ضروري ندير لك واحد المقدمه على منين جا وشنو هو الاصل ديالو. هادشي علاش هاد الحلقه مهمه بزاف بزاف وغتربط لك ما بين بزاف د الاساسيات اللي قريتيهم في الكوليج والليسي وكان تيبان لك انه ما بيناتهم حتى شي رابط. ما نطولش عليكم ونبداو على بركه الله تعالى. بسم الله. ابسط انواع الدوال اللي كاينين هما الدوال الخطيه لي فونكسيون لينيير والدوال التالفيه لي فونكسيون افين. الداله الخطيه هي داله على شكل مستقيم تدوز من اصل المعلم وتتكتب على شكل اف لي اكس كتساوي ا اكس. الا عطيتي لذاك ا القيمه واحد غتخرج في الداله المشهوره اف لي اكس كتساوي اكس، وداك الواحد هو الانحدار او الميل لا بونت ديال داك المستقيم في المعلم، بمعنى بشحال طالع او بشحال نازل. مازال ما فهمتيش ياك؟ ها انت نغيروا القيمه ديال ديك ا وبلاصه واحد نعطيوها جوج. شوف المستقيم كيفاش غيدور. هو في الحقيقه ماشي تيدور ولكن تيتقاد مع الميل الجديد ديالو اللي هو جوج. ولا عطيتي الآ القيمه 7 غيتقاد اكثر مع هذا الميل الجديد وغيولي اكثر انحدارا وميلا. مازال ما فهمتيش ثاني؟ غنزيد نبسطها لك. شوف، اعتبر ان عندك ثلاثه ديال الطرقان عندهم نفس الطول. طريق رقم واحد هي طريق افقيه يعني ما فيها لا طلعه لا هبطه. طريق رقم جوج هي طريق مايله واحد شويه يعني فيها واحد الطليعه ولكن على قد الحال. والطريق رقم ثلاثة هي الطريق اللي مايله بزاف يعني فيها واحد الطلعه مجبده بحال ديك تيزن تيشكد ورزازات. فاي الطرقان غتكون سهله على الطوموبيل باش تمشي فيها واي الطرقان غتكون صعيبه عليها تمشي فيها؟ الجواب سهل ياك. الطريق اللي افقيه هي طريق اللي سهله بزاف، الطوموبيله ما تتبدلش فيها بزاف الجهات. داكشي اللي درتيه د المازوط غيوصلك حتى للمدينه اللي انت غادي لها. الطريق اللي مايله شويه يعني اللي فيها واحد الطليعه صغيره غتبدا الطوموبيله تبدل فيها واحد شويه الجهات، لحقاش الطوموبيل ما تيبقاش خصها تحرك المازوط غير باش تزيد القدام ولكن تولي خصها تزيد تحركو باش تطلع الفوق كذلك. يعني المازوط اللي درتيه غيحطك غير في الدخله ديال المدينه ولكن ما غيدخلكش. اخيرا الطريق اللي مايله بزاف يعني اللي فيها طلعه مجبده، هنايا الطوموبيل تيولي خصها تبذل بزاف د الجهد. وراك عرفتي علاش دابا؟ يعني الا هاد الطوموبيل دارت نفس المازوط اللي دارته الطوموبيله الاولى فغيوصلك غير النص ديال الطريق ويخصك تعيط للديباناج يكملوا بك الطريق. داك الميل ديال الطريق لعب واحد الدور كبير في الجهد اللي خص الطوموبيل تبذلو. والا اعتبرتي ان الطريق هي الداله التالفيه اف فالميل ديالها يعني بشحال طالعه الفوق ولا نازله لتحت هو داك العدد ا. بمعنى اخر وقت ما كان العدد ا كبير وقت ما كانت الداله طالعه الفوق اكثر واكثر يعني مايله اكثر واكثر، ووقت ما كان العدد ا صغير وقت ما كانت الداله نازله لتحت اكثر واكثر يعني حاضره اكثر واكثر. باش تحسب القيمه ديال داك الميل تتاخذ جوج نقاط من محور الافاصيل كيف ما بغاو يكونوا وتتنقصهم من بعضياتهم وتتحطهم في المقام وتتاخذ الصور ديالهم بالداله اف وتتنقصهم من بعضياتهم وتتحطهم في البسط وتتعطيك القيمه ديال ا اللي هو ميل الداله الخطيه. داك الفرق اللي في البسط والمقام هو اللي تنسميوه الدلتا. الدلتا ديال ايكغيك على الدلتا ديال اكس يعني الفرق ديال جوج قيم من محور الاراتب على الفرق ديال جوج قيم من محور الافاصيل واللي تيخص يكونوا مرتبطين بالداله اف. فكركم هادشي بشي حاجه؟ الا كنتي شفتي هاد اللقطه من الحلقه الفايته فراه كتقول والله الا بصح هادشي تيتشابه. الا ما كنتيش شفتي هاد اللقطه رجعوا شوف الحلقه الفايته راها مهمه بزاف باش تفهم الاشتقاق. نكملوا. الميل بالنسبه للداله الخطيه تيبقى هو وما تيتبدلش في اي بلاصه في ديك الداله. يعني الا جيتي لهنا غتلقى الميل في هذه البلاصه هو واحد على جوج، والا جيتي لهنا غتلقى كذلك الميل هو واحد على جوج. وبالتالي بالنسبه للداله اف تقدر ترسم الميل ديالها كداله اخرى مختلفه عليها واللي غتكون هي الداله الثابته اللي تتساوي واحد على جوج وغنرمز لها باف بريم. يعني هذه الداله راها ماشي ديال راسها ولكن خرجتها من الميل ديال داله اخرى واللي هي اف، او المصطلح الشهير اشتقيتها من داله اخرى اللي هي اف. يعني الاستيقاق ما هو الا طريقه لتجسيد الميل ديال واحد الداله بداله اخرى. هذا الشيء صالح لجميع الدوال الخطيه وبالتالي نقدروا نخرجوا بهذه القاعده ديال الاشتقاق ديال اي داله خطيه تساوي الميل ديالها. يعني الا عندك واحد الداله مكتوبه على شكل اف لي اكس كتساوي ا اكس فالاشتقاق ديالها غيكون هو اف بريم دو اكس كيساوي ا. الا لاحظتي بالخف ان الميل ديال اي داله ثابته تساوي هو زيرو. طبعا الشديد لحقاش الداله ما مايلاش اصلا راها افقيه ولكن رياضياتيا غيكون عندك اف لاكس جوج ناقص اف لاكس واحد دائما متساويين وبالتالي البسط غيكون كيساوي زيرو وبالتالي الاشتقاق ديال اي داله ثابته تساوي الميل ديالها اللي هو زيرو. الداله التالفيه بحالها بحال الداله الخطيه. الفرق هو انك تزيد واحد الثابته على الداله الخطيه وتتولي تكتبها على شكل اف لاكس كتساوي ا اكس زائد بي. شنو تدير ديك الثابته بي اللي زدناها؟ هذيك بي تتهز الداله الخطيه وتتكحزها بعيدا عن اصل المعلم يا اما للفوق واما للتحت وبالطبع الشديد داك هو الميل وتتحسب بنفس الطريقه. وبالتالي كذلك الاشتقاق ديال اي داله تالفيه غيكون هو الميل ديالها يعني هو نفسه الاشتقاق ديال الداله الخطيه. وانت جالس تتفرج راك كتقول واو هادشي ما عمرني عرفتو ولا قراوه لينا. المهم هادشي اللي كاين في هذه الحلقه ونكملوا في الحلقه الجايه على خطوط المماس. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.